الرياضات هذه مو حق البنات. من يقول؟ انا شي قاعد اقول. من اللي يقول؟ ايش رايك؟ وناسة متحسف اني مو وياهم. عسى ما شر اخوي، عسى ما شر. هذا صج ولا جرافيكس؟ الناس كلها مشت مستانسه. الحمد لله الحمد لله. ما شفت الحركه الذكيه اللي سواها. يا هلا. هلا بيبي هلا. يا مرحبا. اهلا شلونك؟ قلت اخرب تصويرك شويه. اي خربي. عدد كبير من الشباب، هذه اول بطوله رسميه حق الدفع الرباعي اللي تصير كذي الاوف رود. وايد عدد من الشباب يحبون هالرياضه، شو توصيهم؟ ضبط سيارتك صح، يعني لا تسترخص، حط شيء صح او لا تحط. المكان والتنظيم بشكل عام ايش رايك؟ المكان انا من 30 سنه هني، هذا حافظه حفظ، هذا صامه بعد الغزو، يعني كان من متاعنا هني بالبقي او السياكل. وتعيش تقريبا 30 مشترك بنيه واحده. دريت انه في بنت؟ شفتها تحت واتمنى انك قابلتيها. ها اي زين، بس زين، برافو عليك. حلو، عادي البنات يشاركون. حلو اي زين، اي خلي يتعلمون. شو المشكله؟ يقول لك السوالف مو حق البنات. ليش؟ ما ادري. لا تقدر. شوفي انت تبين تدخليني بمشكله مع النسويات. لا يبا سووا اللي تبون كيفكم، واللي تقدر على شيء تسوي. البنيه الوحيده ساره. شوفي تجربة حلوة، وأنا بالعكس أشجع أن البنات يدخلون في هذا المجال، وصدق أنا أوكي أنا الوحيدة شاركت. شيء ممتع حيل وما فيها خوف، إذا الواحد جرب ما فيها خوف. الرياضات هذه مو حق البنات. من يقول؟ انا شي قاعد اقول. من اللي يقول؟ انا وجهة نظري ما لا ماكو أي شيء مخصص حق أي جنس معين. فهذه بس احنا قاعده اقول لك كمجتمع مو متعودين ان البنت تدخل في هذا المجال. صح. فالبنات لازم بريك ذا رولز يعني الحين، وانهم يتجهون حق الاشياء اللي هم يحبونها. بس الحين انا اقول لك الصج. انا وايد فخوره فيك، برافو، كيب جوينج. اشكرك شكرا جزيلا على المقابلة. عاشت ساره. مشكوره. عسى ما شر. ما شر انسلخ تاير، طلع من مكانه فسخ يعني، بس ردينا سويناه مره ثانيه. شاركت بجوله. اي شاركت بالجوله واخذت الرابع الحمد لله. زين. اي فالحين في تصفيات بعد. اي شو اللي خلاك تشارك بهالبطوله؟ هوايه. اي هوايه، على قولتهم نجرب شيء جديد بما انه اول مره بالكويت تصير هالشيء يعني. شو رايك بالبطوله مسويها كلها بنك لا الخليج؟ بالعكس، غير لنا الجو على قولتهم. خطاك السوق. خطاك لا شيء. ما تشوف شر اخوي. ما يجي. انا اقول اخوي لانه اخوي. الاوف رود تشالنج اليوم نسقه بنك الخليج. طبعا نفس ما تشوفون اسمه اوفيشلي جلف بانك اوف رود تشالنج، وهو تحدي على الطرق الوعره او الاوف رود. في حواجز اوبستكلز موجوده، منها صناعيه ومنها طبيعيه. المتشاركين تعدوا العشرات ما شاء الله، وطلبات المشاركه تعدت ال40 وال50 وما شاء الله قاعده تجتاز. شو اللي خلاك تختار هذه الهوايه؟ الهواية هاي تقريبا أي واحد يدش يطلع الطاقة اللي فيه، مثل البحر، البر نفس الطريقة تقريبا. اي شاب الحين قاعد يشوفك وده يدش بهذه الهوايه، شنو توصي؟ أوصيني يدش بهالهواية بس يدير باله، أهم شيء السيفتي بالموضوع، يعني كلنا ندش بس أهم شيء السيفتي، بدون السيفتي ما حد لازم يدش. فريق الاستجابه للانقاذ الكويتي، انتم موجودين اليوم في هذه الفعاليه، كلمني عن سبب وجودكم. طبعا احنا موجودين بالفعاليه عشان اي طارئ صار نساعد الناس، حتى تتعطل سياراتهم اللي تتعطل داخل احنا ان شاء الله نطلعها لهم، وكذلك اي مشكله تصير احنا ننظمها، ننظم الدخول الشباب اساس يصير في تنظيم افضل، يعني لا يصير عشوائيه بالموضوع. فقدت العبره. خلينا نتاكد. يقول الاول. يعني انا جاي اغطي الحدث مع بنك الخليج. كنت صدمين اخوك مشارك. مو بس كذي. لا شالوها الاول. صدقين؟ انا مو مصدق، تصدقين؟ ليش؟ ها؟ ليش؟ يعني اول بطوله افرود واخذ المركز الاول،
زين هم فئتين، انت اي فئه؟ انا الستون. والاول ما شاء الله. الاول ايوه والله. تدرين شلون خذيت الاول؟ شلت حتى الثلاجه اللي بالسياره. بس تصدقين حلو الموضوع ان انت موجوده وانا الاول يعني. والله صدفه. طبعا الحين ما اقدر اسال ايش رايك بالبطوله لانه يعني لا البطوله بروفيشنال. بس بنحب نقول لك الف مبروك. الله يبارك فيك مشكورا. المركز الاول. طبعا طول عمري الاول هذا. البركه. الله يبارك. هذه اول بطوله بالكويت، ايش رايك بشكل عام؟ بالنسبه لاول بطوله لا ما شاء الله تنظيم حلو، يعطيهم العافيه بنك الخليج والمنظمين. حط بالك على نفسك. ان شاء الله شوف مشكورا. خير هالسياره ويكافيك شر. يعطيك العافيه. ما في شك انه يعني هذه الفعاليه يعني الواحد لازم يفكر اول شيء قبل لا يسوي اي فعاليه انه يشوف شنو الهدف منها وشنو اللي نبي نحققه منها. احنا الحقيقه كنا يعني نبي نوجد فعاليه حق الشباب في رياضه معروفه في الكويت هي رياضه الافرود، ووايد لو تشوفين الحين اي مكان تروحين تلقين يعني في وايد ناس مهتمه في هالسوالف من الشباب. فدائما احنا نحرص ان نقدم كل حق الفعاليات حق الشباب، وبنفس الوقت نحرص على الامان لانه مهم. رياضه الافرود صعبه ترى يعني ما هي سهله. وطبعا الحمد لله يعني احنا الحضور اليوم صراحه كان مميز ومبهر وانت شفته يعني، وكان عندنا حضور نسائي. يعني انا كنت جدا سعيد لما شفت واحده من الخوات مشاركه اليوم ويانا، وفعلا هذا يعني يفتح شيء وافاق جديده بالنسبه لنا خصوصا في هذه الفعاليه. يعني فكرنا يعني من ضمن الاشياء اللي تكلمنا فيها مع التيم قبل شوي انه ليش ما نسوي فعاليه مشابهه بس حق البنات. فيمكن ان شاء الله السنه الجايه يكون في كورس خاص حق البنات ان شاء الله. طبعا يعني لا يفوتني اشكر النادي الكويتي رياضه المحركات اللي يعني هم يعني ساهموا اليوم ويانا، وايضا شركه سافكس اللي قاموا بتنظيم هذه الفعاليه، وشركه سافكس يعني غنيه عن التعريف. والله صراحه كان في تحدي شويه بالمكان، بس صراحه استمتعنا شفنا الشباب، وما توقعت انا ان في لهالدرجه قبول وشغف بهالرياضه. وشيء صراحه اللي هم جذبنا انه في وايد حضور من الجانب النسائي والشباب واهل الشاليهات، فالحمد لله اتوقع كان يوم موفق وتجربه لنا جديده هم كانت. يعني شوف تشجع ما تشجع والله انك انت مميز باي مكان تنحط فيه. كيب جوينج. ايوه عاشت بيبي. أيوة. واليوم اخوش فايز بعد ما شاء الله ما شاء الله، عيال الخضري كلهم متميزين تبارك الله. طبعا اول شيء الشكر طبعا حق بنك الخليج اللي راعتهم هذه البطوله الجميله، وكذلك شركه سافكس على تنظيمهم هذا السباق الجميل صراحه، والاقبال كان وايد عالي ونشكرهم جميعا صراحه. كيب جوينج. ايوه قابس. كيب سمايلينج. ايوه قابس. ايوه اوكي. يا رب ان شاء الله دوم بهالطاقه. ان شاء الله يا رب. حياك الله.